صباح الخير. احب ازور الدكتور زكي. اني الرايد علوان. متأسفة، لأن الدكتور عنده اجتماع هسه. اني لازم اشوفه. تتصورين الاجتماع راح يطول؟ لا، ما أتصور، يجوز يخلص بنص ساعة. زين، لعد اني راح اقعد وانتظره هنا. حلت البركة. تحب أجيب لك استكان شاي؟ الرائد علوان هو مساعدنا. الرائد علوان هو مساعدنا. الرائد علوان. الرائد علوان هو مساعدنا. هو مساعدنا. الرائد علوان هو مساعدنا. الرائد علوان هو مساعدنا. لازم أشوف الدكتور زكي. لازم أشوف الدكتور زكي. لازم أشوف. لازم أشوف الدكتور زكي. الدكتور زكي. لازم أشوف الدكتور زكي. لازم أشوف الدكتور زكي. هذه السكرتيرة جديدة هنا. جديدة هنا. جديدة هنا. السكرتيرة. السكرتير. السكرتيرة. السكرتير. هذه السكرتيرة جديدة هنا. هذه السكرتيرة جديدة هنا. تتصور أن علي يحب يأكل بنادي الضباط؟ تتصور أن علي يحب يأكل بنادي الضباط؟ تتصور، تتصورين، تتصورون. تتصور، تتصورين، تتصورون. تتصور أن علي يحب يأكل بنادي الضباط؟ تتصور أن علي يحب يأكل بنادي الضباط؟ الملازم حيدر خلى الحكاية عن نص ومشى. الملازم حيدر خلى الحكاية عن نص ومشى. نص، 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 على النص، خلاها على النص، على النص، خلاها على النص. الملازم حيدر خلى الحكاية على النص ومشى. الملازم حيدر خلى الحكاية على النص ومشى. إذا ما تريد تروح للقهوة لا تخلي نروح للمطعم. إذا ما تريد تروح للقهوة لا تخلي نروح للمطعم. لعد خلي لعد خلي. إذا ما تريد تروح للقهوة خلي نروح للمطعم. إذا ما تريد تروح للقهوة خلي نروح للمطعم. تفضل اقعد ويانا. تفضل اقعد ويانا. اقعد. اقعدي. اقعدوا. اقعد. اقعدي. اقعدوا. تفضل اقعد ويانا. تفضل اقعد ويانا. علي جاب لنا البركات وياه. علي جاب لنا البركات وياه. جاب. جايب. جابوا. جاب. جايب. جابوا. علي جاب لنا البركات. علي جاب لنا البركات. علي جاب لنا البركات وياه. علي جاب لنا البركات وياه. ممكن أشوف مدير المدرسة؟ بس ممكن أقول له منو جنابك؟ أنا الرائد علوان، مرتي مدرسة هنا. مرتك المدرسة الجديدة اللي انتقلت هنا البارحة؟ نعم، وأريد أتعرف على المدير وأحكي وياه شوية. بس أنا متأسفة، هو هسه مشغول شوية بالاجتماع. زين، أنا أقدر أخابره من مكتبي بعدين. البارحة زرت الدكتور زكي مكتبه. أنا يمي أنا كنت هناك البارحة. زين، شلون ما شفتك؟ يجوز أنت فكرة كان مشغول بسكرتيرته. نعم، شنو أنت ما تعرف ليلى مرتي؟ والله؟ لا والله ما كنت أعرف.